طفلك يعاني من سعال مستمر؟ سواء كان السعال جافاً أو مصحوباً بالبلغم، لا تقلقي، فالحل بين يديك. إليك علاجاً طبيعياً وآمناً 100% للأطفال، بمكونات بسيطة ومتوفرة في كل بيت، يهدئ السعال ويمنح طفلك راحة سريعة ونوماً هادئاً. تابع الفيديو لتعرف كل التفاصيل. أرجو منك أولاً أن تصلي على النبي الكريم في التعليقات. المكون الرئيسي هو برتقالة. نأخذ البرتقالة ونزيل قطعة من الأعلى لاستخدامها كغطاء لاحقاً، ثم نزيل قليلاً من الأسفل لتثبيتها بشكل مستقر. بعد ذلك نقوم بإزالة بعض اللب من داخل البرتقالة. في الفراغ الذي صنعناه نضع نقطتين من عسل النحل وقليلاً من الملح الذهبي. نضع البرتقال في وعاء على حمام مائي ونتركها تطهى لبضع دقائق حتى يغلي الماء. عند غليان الماء نطفئ النار ونترك البرتقال تبرد. تعطى هذه الشراب لطفلك كل 3 ساعات بملعقة صغيرة. سترى أن السعال سيخف بسرعة لأن هذا العلاج يسيطر عليه ويشفيه بأمال وسرعة. يمكنك أيضاً أن تجربها بنفسك إذا كنت تشعر بالسعال، فهي مناسبة لجميع الأعمار. أتمنى أن أكون قد ساعدتك. إذا وصلت إلى هنا، اكتب اسمك في التعليقات لأرسل لك تحية في الفيديو القادم. أتمنى لك الشفاء العاجل وعيش بصحة جيدة. للتخلص من السعال لا تنسى متابعة والضغط على قلب. أيضاً يمكنك أن تخبرني في التعليقات كيف تظهر أعراضك وسأخبرك بما يجب أن تشربه. ألقاكم في الفيديو القادم. بارك الله فيكم.